حضرتك برضو طرحت الموضوع، بما ان احنا ذكرنا الدكتور هشام قنديل، طرحت الموضوع السفريه بتاعه طابا، وحضرتك قلت ان ما قدمه الاستاذ وحيد حامد من فواتير هي مغلوطه او مزوره. هي السفريه اصلا كان الغرض منها ايه يا فندم؟ يعني السفريه اللي كان فيها رحله خاصه، رحله خاصه لاسره الرئيس. هل الدوله تتحمل هذه؟ انا ارسل لي هو حتى لو كانت 5 جنيه؟ نعم. هل الدوله تتحمل حتى لو كانت 5 جنيه؟ يعني ده في موازنه الرئاسه خاصه بتنقلات الرئيس واسرته، تتحملها في الاطار الطبيعي، لكن لما يبقى في تجاوز غير مبرر هو ده اللي ما يبقاش طبيعي. لكن ومع ذلك انا باكد لحضرتك ادي صور الفواتير اللي كان جابها لي الاستاذ وحيد حامد. نعم. لان انا كنت سمعته في حواره مع الاستاذ معتز دمرداش ان هو لديه مستندات تؤكد ان اسره الرئيس انفقت $330,000 في 3 ايام. الحقيقه المبلغ 330 ولا كان بيقول 30,000؟ $330,000 بدولار كمان مش بالمصري. فانا المبلغ ازعجني، وخصوصا ان اداره الجهاز المعنيه ما رصدتش. دول 2 مليون جنيه في 3 ايام او 3 ليالي. فانا المبلغ ازعجني، فهاتفته تليفونيا، والحقيقه تفضل مشكورا وارسل لي صور فواتير الفندق اللي نزلوا فيه. المهم لما بعت مأموريه للفندق جابوا لي البيان الصحيح وقالوا لي لا، الفواتير دي غير صحيحه وغير صادره، واحنا ما بنتعاملش مع المصريين بالدولار. وجابوا ارقام الشيكات اللي اتسددت بيها، وعندي صور الشيكات اهي. ادي الفاتوره وادي الشيك مرفق بيه. ده شيك صدر من موازنه رئاسه الجمهوريه بمبلغ 21,563 جنيه و80 قرش. ده واحد من الشيكات. ده ب 27/3/2013. شيك اهو صدر عن البنك المركزي. نعم. ده اللي اتسدد بيه قيمه تكاليف اللي اتحملتها موازنه رئاسه الجمهوريه في هذه الرحله. الشيك الثاني والفاتوره الثانيه مسدده من الدكتور احمد محمد مرسي نجل الرئيس السابق، ومسدد مبلغ 12,810 جنيه من يده مباشره. فعايز اقول لك انه كتير من الدوله وسائل الاعلام بيبقى مغلوط وغير مدقق. يعني انا قصدي معلش خليني هسال في الحته دي اللي هي لو انا يعني رئيس الجمهوريه اسرته راحت عشان خاطر حاجه سياحه سفر اجازه، هل الدوله بتدفع ده؟ الاطقم الحراسه المرافقه. انت متخيل مثلا ان الحراسه المرافقه لاي مسؤول هو اللي بيدفع من جيبه؟ هو ما بيحصلش. يعني مش رئيس الجمهوريه بس، اي مسؤول في الدوله بيبقى له موكب حراسه ومسؤولين. يعني ابناء الرئيس كان معاهم موكب الحراسه بتاعه. ده شيء طبيعي، شيء طبيعي. واي رئيس جمهوريه، طب ايام الرئيس مبارك كان بيبقى معاهم موكب، ايام الرئيس السادات كذلك. يعني المساله يعني ما يصحش التربص والاستهداف لمجرد ان الناس بتحب او بتكره. انا جهه محايده، انا بنظر القضيه